السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم. إحنا النهاردة هنتكلم عن عدى وزي الفل والحمد لله تمام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم. النهاردة هنتكلم عن ما وراء الطبيعة من قلب الطبيعة. ايه بقى ما وراء الطبيعة؟ طبعا حضراتكم عارفين المسلسل اللي موجود اليومين دول على منصة نتفليكس اللي هو بيتكلم عن عنوانه ما وراء الطبيعة. لحد هنا تمام. انا عايز اقول ايه بقى؟ انا عايز اقوله يا جماعه ان المسلسل ده خبيث جدا جدا من وجهه نظري. انا بتكلم في وجهه نظري بتقول ان المسلسل ده بيتكلم عن عالم الشياطين وعالم العفاريت وعالم الارواح وعالم مش عارف ايه الحاجات اللي مش مفهومه. طب هل دورنا احنا كمسلمين نخترق العالم ده ونفهمه كويس؟ لا طبعا. ليه؟ ربنا في القرآن بيقول ايه؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم. طيب يا أستاذنا تمام، طيب ما في حاجة اسمها العلم بالشيء، صح؟ وانا بتعلم الحاجه ديت من باب ان انا بشوف العالم ده اخباره ايه. كلام سليم. بس معرفه حضرتك للعالم ده هيبقى اصلها الفضول، وده اللي بتعمله نتفليكس يا جماعه هي منصه من خلالها تقدر حضرتك تشوف المسلسلات والافلام وكل حاجه. لكن الفكر بتاع نتفليكس الاول نتفليكس هي بتقدم كل ما هو خبيث بالنسبه لي كوجهه نظري انا. قدمت العلاقات المحرمه في الافلام، قدمت الزنا، قدمت الشذوذ، قدمت السحاق، حتى قدمت العلاقات، حتى الاعتداء اللي على الاطفال واشتهاء الاطفال. دي حاجه في منتهى البشاعه، حاجه لا ترضى لا دين لا يرضاها لا دين ولا عرف ولا اخلاق ولا اي حاجه على مستوى العالم حتى. طب لحد هنا تمام؟ لا. ليه؟ لان انا قلت ده مش تمام اصلا، يعني هي حاجه منطقيه احنا ما نقبلهاش. اللي انا بقى عايز اقوله ان ما وراء الطبيعه هيعمل عند الشباب وعند ناس كتيره وفئات من مراحل عمريه مختلفه الفضول ان هو يدخل عالم. اصل ايه امون، واصل ايه الممثل في المسلسل لما دخل يجيب الموميا راح قايل احميني يا حورس، وراح جايب سيره امون. طب مين حورس؟ طب الحامي هو الله اولا واخيرا. ده مسلسل وبينفذ سيناريو محطوط تمام. بس ليه احنا ما بنتكلمش عن الحاجه اللي تقدر تجيب لنا الحاجات الكويسه؟ احنا يا جماعه من كتر ما بنتكلم عن حاجات النفايات، الحاجات اللي ملهاش اي نفع، اصبحت عقولنا مشغوله بيها اكتر. فدي نصيحه لوجه الله تعالى. حضرتك مش بتتكلم بس عن ان احنا بنشوف نتفليكس بس. نتفليكس هي حاجه خبيثه جدا موجوده، والمسلسل ممكن يكون مش شيق قوي للدرجه، لكن هو بيدي في رسائل في منتهى الخبث. يا جماعه دي بدايه. ما وراء الطبيعه هيبقى بعد كده اصعب. هيبقى ما وراء الطبيعه في عالم الموت بعد كده. هيبقى ما وراء الطبيعه في عالم الروح. هيبقى ما وراء الطبيعه في عالم القبر. يعني هندخل في تفاصيل في منتهى الخبث جدا، لان ده علم لا يعلمه الا الله سبحانه وتعالى. وما اقصدش بيها هنا ان العلم ده مش معروف، لا العلم معروف طبعا، ولكن ان احنا ندخل في تفاصيل هي لا تخصنا ولا تنفعنا بشيء. طب من باب اولى ان احنا نتعمق في العلوم اللي لها نفع، علوم الدين. حضرتك وانت بتتوضا انت عارف فقه الوضوء ايه اصلا؟ الصلاه، فقه الصلاه. حضرتك احنا بنتكلم في ادق يا جماعه الخير. ده احنا في كل سنه في رمضان بنسال نفس الاسئله اللي اتكررت كل سنه في رمضان. يعني بالتالي اذاعه القران الكريم والمشايخ والعلماء على مستوى الجمهوريه وعلى مستوى الوطن العربي كله والعالم الاسلامي بيتسالوا نفس الاسئله كل سنه. هل ده ما احنا عندنا يعني ذاكره سمك احنا بننسى؟ لا احنا ما بننساش، ولكن احنا نتكلم فيما ينفعنا. النبي صلى الله عليه وسلم قال احرص على ما ينفعك. نتفليكس ما وراء الطبيعه خطير جدا، بيتكلم عن حاجات هي مش مفهومه، وفي الاصل هي روايه يعني تاليف. يعني احنا نتكلم عن واقع مش ملموس، ده مش واقع، دي حاجه من فكر حد رحمه الله عليه الدكتور الراحل احمد خالد توفيق رحمه الله عليه. يعني انا يعني بسمع الروايات ديت، لكن سماعي ليها من خلال ان هل هي بالنسبه لنا نفع وحاجه كويسه ولا لا. احنا عندنا علوم كتير، ما جيناش عند ده ونقف. الفكره بقى الخبيثه باختصار اللي نتفليكس عايزه تعملها، نتفليكس بتروج لفكره ان حضرتك تتعمق في عالم ما وراء الطبيعه من خلال عالم الجن والشياطين، وان حضرتك تقرا عن الجن وتقرا عن الشياطين وتقرا عن العالم بتاعهم وتقرا عن قبائلهم وتقرا عن اصنافهم وانواعهم والوانهم واشكالهم. هل ده بالسهل؟ لا. انتظرونا بامر الله. الحلقه الجايه في ما وراء الطبيعه هنتكلم برضو عن مرض تاني وجمره خبيثه كده، حاجه يعني بالنسبه لي هي عامله زي الجمره الخبيثه او عامله زي الشيء الخبيث اللي موجود في المجتمع ومستوطن، بل بالعكس ده في اقبال عليه شديد جدا. انتظرونا الحلقه الجايه تبقى حلقه برضو هنتكلم عن ما وراء الطبيعه في حاجه تانية مهمه جدا بامر الله. انتظرونا. ما تنسوش يا جماعه شير في الخير، اشترك معنا في القناه، لعل وعسى ان شاء الله النفع يعم علينا جميعا. اسال الله تعالى ان يحفظنا ويحفظكم وان ينفع بنا وينفع بكم وان يهدي على ايدينا انسا وجنا ويحفظ بلادنا وبلاد المسلمين. حبايبي شكرا لكم، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. فصل يا رب وسلم وبارك على سيدنا
محمد واغفره لي وللمؤمنين والمؤمنات.